يلا يا جماعه، الصخرة مالتنا ماتت. شوفوا، قسما بالله ما جاي الشاقه بدارك. إيه. سيني. إيرا، اليوم وين راح نروح؟ الجد وجدة. مشتاقين لهم صح؟ وهواي كتبتوا لنا عنهم، احنا نروح لهم بس نروح بسرعة ونجي بدون يعني ما نصور، فاكو عالم على بالهم احنا قاطعين، كل شيء ماكو، بس اكو بشارة مو حلوة كلش، سمعت انه الصخله اللي اشتريناها ماتت، البقية بحياتكم. قبل ما نبلش بالفيديو، يلا شو نقول لهم؟ ولا تنسون اللايك والاشتراك. يلا حبايبي، شدوها وتعالوا ويانا. انتم ابقوا بالبيت، دير بالكم علي. هاي وصلنا هنا بهاي القرية على مود نشتري الدجاج للجد والجدة. هاي وصلنا البيت اللي راح نشتري من عندهم الدجاج. بيتهم كلش حلو ومرتب. У вас є петух? Хочу петух. Господи, чекай, тобі це смердить. Які хочете кольора? Три. А مثل ما تشوفون، راحوا البنات ياخذون دجاج. Вот, це мой друг. О, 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 о. Боже, там є три. Дякую вам. سويت انا غلطت عليهم. راح نشتري حتى ديج على مود قعدنا من الصبح، ديج راح نخليه ببيتنا، تعال شوفوا. البنات طلعوا الدجاج طبعا، والديجة اخذنا للشقة مالتنا حتى قعدنا من الصبح. А ви тут скільки живете в Україні? Я 10 рік, він 5. Ви сюди в таку ви. راح اساعدهم بالجنطه. Сюди прямо є виїзд? А, добре. كولي بيضا بالجنطه. كل هذا الدجاج اللي اشتريناه، تقريبا خمس دجاجات، صار بالعراق ب 50,000 وبالدولار تقريبا 40 دولار. تمام، خلصنا كل شيء، هسه ننطلق للجد والجدة، راح نعوضهم. صخله ماتت، جبنا لكم دجاج وحلبوه همين. لقد وصلنا الى منزل الجد والجدة. ديدوس، давай забери, забери. جوكم اصدقاء جدد. هاك هذا مال بيتنا. Привіт. Вітанечко, вітанечко. Вітаю вас. Я вас перший раз бачу. Колишня жінка. طبعا هذه الصخلة مالتنا ماتت، فراح نجيب صخلتين بمكانها، خطية تمرضت. Там мокро, бабуся стоїть. Зараз пускає. Корник пускай. Я не знаю, кому то треба. يلا تحرير. Это мой. Ми це забираємо. Дідусь, це хороший? А ти питай, чи його він тобі скаже. في خراشي بس شوف التسريحه مالته من مالتنا ب 2014 سيارة زادسكا. هاي سووها للدجاج جديده، شوفوها راح تنترس كلها دجاج. شنو دجاج؟ يا جماعة قررنا نراوس ويا جدي الديك الابيض بهذاك مبين عليه نشر، نروح ناخذه. الجو بدا يصير حار والناس بدأت تحضر موسم الزراعة، يعني احنا قابلين على موسم بس الله اللي يسر، راح يشبعون بتيتا وخيار وطماطم وفلفل، وهاي انتم تعرفوها. تمام، راح اشوفكم بس هالمرة شلون نزرع. انا اشوفكم ذاك الفيديوهات شلون. على الحاضر نجي ناخذ. لا، نحصد. راح نزرع، تمام، خلونا نزرع ونحصد. تكو خاننا دروها. راح اسوي لهم المسقوف العراقي وياها دجاجه، لان صار لي هواي ما طابخ لهم. تعالوا. حتى المتابعين مالتي يعرفون شنو هاي. انت تعرفها؟ جربها، شوف الطعم. هاي شنو هاي؟ هاي малина، الشاي. من راي. لك هذا مال الشاي. خلاص يطلع بيه تسمم. مو ضربات شاكوش، لا، اني عندي انسانيه، راح اعطيها واحد. انا جدا اعتذر على هذا البوكس، بس ما اريد اضربك بشاكوش واشق راسك. انا عندي عاشر المستشفى. والله عذبتنا هاي السمكه، هاي صار خامس مرة الزمها وتوقع. هاي المنقله تذكروها مو؟ هسه جا وقت الحطب، خلينا نخلي حطب على مود يصير فحم ونشوي مسقوف عراقي. احسن واحد يشوي مسقوف. هذا جد خطيه جاي يشغل لنا المنقله. Розпалю, اها. ну розгоріться і туди дати собі. Та не голову забив. شوفوا يا جماعة، هذا مكان البط، شوفوا ايش قد حلو. الجدة جاي تبني. هاي الخبطه والجدة جاي تبني. شوف هذا الحائط، جاي نساعدها. شفت بيضة، هي هاي اللي دور عليها. А де там ті труби є? بدارك. Це вода. يا جماعة، الصخلة ماتت مالتنا، المعزة، لازم اليوم ندفنها. يلا مسقوف. يلا، على الطريقة العراقية بعد عمك. يلا نسوي تمن احمر. يلا حبيبتي، تمن اخمر. شوف هاي المراية خطية وحتى جاي تشتغل. الاجواء الصيفية بدت والعالم كلها راح تبلش تزرع. وهذا جد قفل قفلة على المنقلة. عاش ايدك ابو شهاب. صارت معركة، البط اخذ مكان الدجاج والدجاج راح يجيب عمامه. شوفوا يرى جابت هذا العصير اللي سويه جدي، يسمونه بالاوكراني компот. شوفوا هذا العصير الطبيعي. وهذا هم عصير. هذا افضل. انا عبالي لبلبي، بيع امك واشتري. يلا احكي، بس اصور بيك. هاي تمن على النار. الدجاجة هاي. خبل والله، بس شوي بطعم مال حموضه، ما ناقصين. А я все. Їдете. То هاي إيرا جاي تخلي لنا الصوص على السمكة، عاشت الايادي، شكرا إيرا. Господи, вірий. كملت السمكة. عاشت ايدك، هاي سويتي لها مساج. عافية. شو طعم؟ Ти впав дуже. هاي جدة طتنا سبوله، نروح نشويها على الشاشليك. بس انا ضحكها. І шашлик, тут є цибуля. ها؟ Тут є цибуля. عاشت ايدك على هاي التتبيله. عندنا جد رجع لايام الشباب. هسه اروح اقول للجد انا رايح. كمل سالفتك، هسه اروح اقول لها وجهي. شوف العيطه راح تقوم. يا ستار يا رب احترقنا. علي لا شق وياكم، مو احترقنا، بس هاي سووها على مود البايك ما يجيهم. سيارتي 3.0، يعني 3000 المحرك، تمام. اودي A3، اودي افضل سيارة بالعالم بالنسبة لي، هذا وجهه نظري، تمام. 6 سلندر. السمكة كملت، شوفوا شلون صارت حلوة. هسه اروحين اخليها بالمطبخ، راح اخليها سيليفون على مود ما تصير باردة، وبعدها نسوي الدجاجة. انا علي السمك وعلى ادم الدجاج. Як не знайти, я знаю, там багато сонця там теді. Пігнав класне відео. بس اكو مفاجأة جبناها ويانا من جد والجدة، ما اعطيناهم الديك اللي اشتريناه، شوفونه. البزازين هاي راح تصير مشكلة بينه وبين البزازين، وجيب لي حلو وانا فارغ هاي الامور، تمام؟ نشوفكم حلقات جاية وراح تشوفون احنا ايش راح نسوي بمزرعة الجد والجدة. انت جاهزة ايران؟ Джаз. جاهزة. نشوفكم بالفيديو القادم. باي باي.